كانت الطبيعة المصرية هي المعلم الأول للإنسان في مصر القديمة. نظر إليها المصري القديم بعين فاحصة ترى أدق التفاصيل. أثار هذا الطائر العملاق فضوله ورأى فيه القوة والهيبة وأيضا الرقة والتحمل. طائر الرخمة أو أنثى النسر التي يصل طول جناحيها عند الطيران لأكثر من 3 أمتار. لذلك كانت الأنثى لا تستطيع أن ترقد على البيض حتى لا تهشمه بسبب ثقل وزنها، فكانت تحيطه بجناحيها العظيمين لساعات طويلة لحمايته وتدفئته حتى يفقس. استخدم المصري القديم هذا الطائر لكتابة كلمة موت، وهو الاسم الذي أطلقه على كلمة الأم، ومنها أتى لقب موت نتر أي والدة الإله، وهو أحد ألقاب الإلهة إيزيس والدة الإله حورس. أنثى النسر قوية وحامية لأولادها، وفي نفس الوقت رقيقة وتسهر على رعايتهم. يمثل أيضا هذا الطائر الإله الحامية نخبت، رمز مصر العليا منذ أقدم عصور مصر القديمة، وكانت تمثل فوق تاج الملك مع الإلهة واجت أو الثعبان الأخضر. كثيرا ما كانت تنقش فوق أبواب المعابد وعلى جدرانها كأعظم الإلهات الحاميات في مصر القديمة.